السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هتوقع ماتشات عرض سرفايفر سيريس وور جيمز اللي هيكون يوم السبت بالليل الساعة 1 الصبح، يعني السبت بالليل الساعة 1، فهيكون دخلنا الساعة 1 صباحا في اليوم الجديد اللي هو يوم الأحد، ده طبعا بتوقيت القاهرة. فطبعا العرض ده هيتلعب في كندا، وهتوقع ماتشاته لحد دلوقتي اعلنوا عن 5 ماتشات، فهتوقع ال5 ماتشات دي. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل ل 13000 مشترك في اسرع وقت، وما تنساش تعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا باول ماتش على لقب الولايات المتحده ما بين البطل LA نايت ضد شينسكي ناكامورا. طبعا شفنا شينسكي ناكامورا رجع من اسبوعين وضرب LA نايت، وراجع شكله بشخصيه ظلاميه غامضه ما نعرفش عنها كتير لسه، وقلت لكم ساعتها ان شينسكي ناكامورا هياخد اللقب من LA نايت، بس ما اعتقدش انه هياخده في عرض سرفايفر سيريز، لان لسه ما لحقوش يبنوا يعني قصه كبيره ما بينهم، واعتقد ان العداوه دي هتطول ما بينهم. اعتقد ان LA نايت هيفوز في ماتش سرفايفر سيريس ويدافع عن اللقب بتاعه، وبعد كده في عرض ساتردي نايت مين ايفنت هيلعبوا تاني على اللقب، وساعتها شينسكي ناكامورا ممكن يفوز باللقب، لان الفرق ما بين سرفايفر سيريس وساتردي نايت مين ايفنت فرق اسبوعين بس، ف يعني اغلب الماتشات ممكن تتلعب تاني اصلا في ساتردي نايت مين ايفنت، لان مش هيلحقوا يبنوا قصه كبيره في اسبوعين. فاعتقد ان العداوه دي هتستمر، لكن بالنسبه لي توقع سرفايفر سيريس فوز LA نايت بالماتش. نروح بعد كده للماتش الثاني، ماتش ثلاثي على لقب القارات ما بين البطل برون بريكر ضد لودفيج كايزر ضد شيمس. طبعا شفناهم امبارح في عرض الرو، طبعا كانوا يعني الثلاثه ملتحمين مع بعض وبيضربوا في بعض، فدخل ادم بيرس واعلن ان في ماتش ثلاثي ما بينهم في سرفايفر سيريس. طبعا برون بريكر مقدم فتره كويسه باللقب، والمنافس بتاعه القوي حاليا هو شيمس. لودفيج كايزر بدا ان هو يعمل اللي قال له عليه جونتر، بدا ان هو يصنع اسم لنفسه وتاريخ لنفسه وبيسمع كلام جونتر، فاعتقد هيكون ماتش كويس بينهم الثلاثه، لكن في النهايه اعتقد فوز برون بريكر وهيحافظ على اللقب بتاعه. بعد كده نروح للماتش الثالث، ماتش على لقب العالم للوزن الثقيل ما بين البطل جونتر ضد داميان بريست. وشفنا يعني الفترة اللي فاتت جونتر مش في حالته وفاقد تركيزه تماما، وحاسس ان هو يعني ناقصه حاجة. وداميان بريست مركز على النقطة دي، ان انت يا جونتر عمال تقول ان انا من صغري وانا بعمل كذا وكذا، وانت بريست في مرمي في الشارع ومتربي تربية شوارع. فهو داميان بريست مستغل الحتة دي ان هو يلعب في دماغ جونتر ان انا جاي من الشارع اهو وهاخد منك اللقب بتاعك. فعشان كده جونتر حاسس ان هو يعني ناقصه حاجه، ومن بعد كمان ما خسر من كودي رودز في كراون جول وهو حاسس انه مش نفس الشخص. لكن هل انا شايف ان جونتر هيخسر اللقب بتاعه لداميان بريست؟ ما اعتقدش. اعتقد ان جونتر هيفوز، وبسبب تدخل فين بالر على داميان بريست في الماتش وهيكلفه اللقب بتاعه، لاني شفنا في عرض الرو ان فين بالر بيقول لي دومينيك ميستيريو لولا ان انت رحت وما عرفتش تخلص يعني تقدر على داميان بريست كان زمان دلوقتي ما بيلعبش على لقب العالم. فاعتقد ان فين بالر هو اللي هيروح يخسر داميان بريست اللقب بتاعه او اللقب اللي بيلعب عليه، وممكن نشوف عداوه تستمر ما بين داميان بريست وفين بالر. لكن توقع النهائي للماتش ده فوز جونتر وحفاظه على اللقب بتاعه. نروح بعد كده للماتش الرابع على طول، ماتش وور جيمز للسيدات. فريق ريا ريبلي ومعاها نايا جاكس، تيفاني ستراتن، كانديس لوري وراكيل رودريجيز، والفريق الثاني بقيادة بيانكا بالير، بيلي اللي انضمت بدل جيد كارجيل، وايو سكاي، نايومي وريا ريبلي. طبعا الفريقين اكيد عايزين ينتقموا من بعض، وبالذات يعني ركزوا على ريا ريبلي وليف مورجان، الاثنين عداوتهم اكبر من الباقي، فاكيد هيبقوا مركزين مع بعض. شفنا طبعا ان امبارح في عرض الرو ان بيلي ساعدت بيانكا بالير ان هي تكسب ماتش الافضليه ضد نايا جاكس، فبالتالي فريق بيانكا بالير هيكون ليه الافضليه في وور جيمز، واضافوا بيلي للماتش بدل جيد كارجيل. هل ده معناه ان بيلي هي اللي ضربت جيد كارجيل واصابتها؟
مفيش اي دليل لحد دلوقتي، بس ممكن بنسبه كبيره تكون شايف مين اللي ممكن يكسب في ماتش زي ده؟ انا اعتقد فريق ريا ريبلي وبيانكا بالير هم اللي هيفوزوا في الماتش ده. اي نعم الفريق الثاني في يعني بطلتين للسيدات، ليف مورجان ونايا جاكس، لكن اعتقد ان فريق بيانكا بالير وريا ريبلي هيفوزوا في النهايه بوور جيمز. نروح بعد كده للماتش الخامس والاخير، ماتش وور جيمز للرجال ما بين البلاد لاين القديم ضد البلاد لاين الجديد. طبعا البلاد لاين القديم بقياده رومان رينز ومعاهم سي ام بانك، سامي زين، جاي اوسو، جيمي اوسو، والبلاد لاين الجديد بقياده سولو سيكوا ومعاه جيكوب فاتو، تاما تونجا لوا، وبرونسون ريد. الماتش ده هيكون قوي واعتماده الاساسي على فرد واحد وهو بول هيمن. ده اللي انا شايفه. ممكن يحصل كذا سيناريو في الماتش ده. من ضمن السيناريوهات يعني استعرضها معاكم دلوقتي. ممكن سيناريو ان بول هيمن يخون البلاد لاين، يعني يخون رومان رينز وسي ام بانك والبلاد لاين القديم كلهم، ويروح يقف مع سولو سيكوا، لان شفناه اول ما رجع كان لابس احمر في اسود، وده اللبس المعروف بتاع سولو سيكوا. ده سيناريو ممكن يحصل، ولو حصل كده اكيد ان البلاد لاين الجديد هيفوز بقياده سولو. السيناريو الثاني ان ممكن بول هيمن يتحالف مع سي ام بانك مش مع رومان رينز، وبالتالي اعتقد ان ساعتها البلاد لاين القديم اللي هو بقياده رومان هيكسب. في سيناريو ثالث ان بول هيمن يفضل مع رومان رينز. في سيناريو رابع ان ممكن سيث رولينز يتدخل في الماتش، لان ما تنسوش ان سيث رولينز هو اللي كان عليه كلام ان ممكن ينضم لفريق رومان، وبالتالي لما مرضيش راحوا جابوا سي ام بانك اللي اصلا في عداوه ما بينه وما بين سيث رولينز، فممكن سيث رولينز يدخل عايز يضرب سي ام بانك ويكلفهم الماتش. في سيناريو كمان ان ممكن يرجع درو ماكنتاير الغايب بقاله فتره، وطبعا غايب من ساعه باد بلاد لما كان بيلعب مع سي ام بانك، فبرضه ليه عداوه مع سي ام بانك. ممكن درو يدخل ويكلف البلاد لاين بقياده رومان الماتش علشان قاصد ان هو يضرب سي ام بانك. فممكن كذا سيناريو يحصل، لكن ايا كان السيناريو اللي هيحصل ايه، انا شايف بصراحه ان البلاد لاين الجديد بقياده سولو سيكوا هم اللي هيفوزوا في الماتش ده. طيب هل انا شايف عودات ممكن تحصل في عرض سرفايفر سيريس؟ في كذا اسم مطروح على الساحه دلوقتي. ممكن شارلوت فلير ترجع، ممكن باكي لينش، ممكن اليكسا بليس، ممكن درو ماكنتاير زي ما انا قلت، ممكن نشوف عودة الوحش بروك ليزنر، لان سمعنا اسمه امبارح من اكزيفير وودز في عرض الرو، قال لكوفي لما انت خسرت من بروك ليزنر في 6 ثواني. فيعني تريبل اتش هو طبعا محذر ان المصارعين كلهم ما يقولوش اسم فينس ماكمان وما بيقولوش، فما اعتقدش ان هو محذر المصارعين ان هو ما يقولوش اسم بروك ليزنر وكمان عشان ذكروا اسمه عادي وما فيش اي قوانين او حاجه حصلت ضد المصارعين اللي قالوا اسم بروك ليزنر عادي يعني. فاعتقد ان بروك ليزنر ممكن يرجع لدبليو دبليو اي. انا ما بقولش ان كل دول ممكن يرجعوا في سرفايفر سيريس، بقول ان دول اسماء احتمال ترجع الفتره الجايه، ممكن اسم او 2 منهم بالكتير يظهروا في سرفايفر سيريس. طبعا العرض هيكون في كندا، وعشان كده ما عملوش ماتش كودي رودز ضد كيفن اونز في سرفايفر سيريس، لان كيفن اونز هيل، ولو ماتش اتلعب في كندا كده كده المشجعين هناك والجماهير هيشجعوا كيفن اونز بحكم ان هو من بلدهم، فالدبليو دبليو اي مش عايزه الناس تشجع كيفن الهيل على كودي رودز حاليا، فعشان كده عملوا الماتش بتاعهم في ساتردي نايت مين ايفنت. دي توقعاتي لسرفايفر سيريس وور جيمز. الاهم تكتبوا لي تحت توقعاتكم للماتشات، شايفين مين اللي ممكن يفوز، وايه رايكم في سيناريو بول هيمن هيقف مع مين في الاخر. للاسف ما شفناش ماتش اعلنوه ما بين الوايت 6 ضد ذا فاينل تيستمنت، مع ان العداوه بتاعتهم كويسه وتستحق ماتش زي ده، بس اعتقد ان ما عملوش في سرفايفر سيريس علشان الماتشات اصلا بتاع وور جيمز طويله، وفي ماتشين وور جيمز في العرض، هم اي نعم 5 ماتشات كلهم، بس في ماتشين وور جيمز، وماتشات وور جيمز بتطول، فاعتقد ان هو يعني مظبوط كفايه بالنسبه لعرض شهري. المهم ان دي كانت توقعاتي. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك، عايزين نوصل ل 13000 مشترك، وما تنساش تعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.